السلام عليكم الاخوان. بعض المرات كنبغيو نفسروا شي حاجة وكنطيحوا في الكليشيهات. واحد الصورة انتشرت ديال اخنوش وزير الاول او رئيس الحكومة في الصلاة بجانب الملك، وجالس واحد الجلسة ماشي هي هذيك، وناط قرباله راه انه تاثر من القران الكريم، من الايه، راه ربما لا يعرف، ما كيعرفش يصلي، راه ربما هادي وهاني وهذا الشيء الذباب الالكتروني. وراك عارفين راه الحملات راه من والو، بنادم حتى ما عندوش، خصوصا هذوك اللي هو ما نهضرش على ديك الصحافة العيانه والو، اللي باغا غير فين تشد، باغا دير ال buzz. ولكن كاين واحد النوع ديال الهوكيستان راه باغيين غير فين من يشدوا، بغا يتلفوا القضية ديال ام الحسن وهادي. ما عليناش، وناط الزوبعه وناط الهضرة والقيل والقال. دابا جات الصحافة هضرات مع واحد الممثل الشبيبة ديال الحزب ديالو، ملي كيكون تبرير يعني كليشي وهداك الشيء، لا راه السيد راه كان كيطلع ويهبط في الجبال لانه مغرب اخضر. واش انا واش obligé وضروري نعطي هذا التفسير هذا باش نرضي الفضول ديالهم؟ السيدي ما نعطيش تفسير. واش كاين شي واحد كيمنع انه يدير شي للضرورة، يدير شي جلسه او شي وقفه في الصلاة؟ راه كل واحد عنده الظروف ديالو، ماشي بالضروري نبقى نبرر. راه هذاك التبرير من اجل التبرير راه هو اللي كيخلي الموقف ديالكم ضعيف. ما نبررش اسيدي هذا الامر هذا اللي هو banal. جاتني الصحافة قالوا لي اشنو بان لك، وشنو ديك الوقفة وكاك. ايوا كاين شي مانع؟ كاين شي مانع ان واحد يصلي كاع جالس؟ كاين شي مشكل في هذا الشيء؟ هذا هو المشكل. ماشي تقول لا راه السيد راه 13 عام هو كيطلع ويهبط في الجبالات لانه المغرب الاخضر. مالو المغرب الاخضر هو اللي كان كيدير ال goutte à goutte بيدو. ولكن بعض المرات راه هذا الشيء اللي كيخلي الامور. خص تعرفوا الاخوان هاد الحملات اللي غادي غتكون بزاف في السوشيال ميديا، لان هذاك الذباب اللي كيروج لهاد الحملات راه مفلس، راه ولا عنده افلاس. خصوصا هادو اللي هوك غيجبدوا الصورة ديال ولي العهد، غيجبدوا الصورة ديال اخنوش، غيجبدوا الصورة ديال هادي، لانه عندهم بروباغندا موجودة. وما خصناش نطيحوا في هذيك الامور باش نبرروا اي حاجة، ومن ديك التبرير نطيحوا بحاجة بحال اللي كيوقع لوزير العدل، كيبغي يبرر شي حاجة كيطيح في شي حاجة اخرى. وخصو شوية تأني. ما بغيتش نبرر هذا الموضوع، ما بغيتش نبرر. يلا شنو يصلي بحال هكاك، عندك شي مشكل في هذا الشيء؟